ضيف اليوم أسوأ مغني بالشرق الأوسط، الشاهي. أهلين. حب وحنان. اتفقنا البودكاست يكون لحالك، ليش جايب هذا معك؟ هذا البودي جارد تبعي، ما بقدر اتحرك بدونه ولا اروح اي مكان. بس ممكن نقرب المايك منك شوي لو عفوا عفوا. سمعنا انه اختاروك انت حكم في برنامج The Voice Kids، شو السبب؟ بسيطة، لانه كل اللي بيحبوني kids. في صورة شخص بهاي الورقة بدنا اياك تحكي لنا شو بيعني لك. طيب خلي بس يحكي لنا شو بيعني لو سمحت. هذا عمي وتاج راسي. بيقولوا انه بحفلاتك بتحط صوت مسجل من قبل، ممكن نعرف شو ردك على هاي الناس؟ حب وحنان. ما عندك غير هالكلمتين يعني؟ تفضل هذا المايك، غني لنا بصوتك لو سمحت. سكروا سكروا اذانيكم شباب. ورا دول محبوب. شو هالصوت؟ بالله كيف صوت؟ شو بيعنوا لك فانزاتك؟ تعبي تعبي، هيدا تعبي. احكي لنا عن ال look السيء لو سمحت. هذا الشاحن سرقته من امي. بصراحة أنا بشوف إنه أغاني السيلاوي أحلى من أغاني. شو عم تقول؟ عم بحكي الصراحة يعني، هذا رأيي. خلص، لو سمحت لا تخرب الحلقة لو سمحت.